لا سلامتك يا بعد قلبي، سلامتك. خذ خذ واشرب هذه تشفي لك صدرك. سلامتك، لا حول ولا قوة إلا بالله. سلامتك يبا، سلامتك، سلامة قلبك. يا بنيتي تقولي سكاكين تقطع بحشاي تقطيع. بعيد الشر عن قلبك يبا، ليتها بي ولا بيك يبا. خذ خذ واشرب، خذ. بعيد الشر عنك يا بنيتي، هي نزلت برد باشر تروح. اللهم امين، الله يشافيك يا عبي. تفضل. الحكيم مسعود. مساكم الله بالخير. تفضل يا مسعود. الخير. هلا هلا مسعود. خير يا عمي، ألف لا بأس عليك. خير، شبيك يا عمي؟ بعد غروب الشمس رجولي ما أقدر أقف عليها. تقول بردية، صابتني بردية. لا تواخذنا يا مسعود، صحيناك بالليل. ابشر يا عمي، ابشر. صحة يبا، ابشر. صحة يبا، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله عليك. تمدد يا عمي، تمدد. تمدد تمدد. ايه تمدد، اريد افحصك. إيه بسم الله. قح يا عمي قح. زين قح. زين قح اخر. مثل ما قلت لك يا وضحى، باكر من الصباح تاخذون الزعيم على المشفى. هذه القحة قحة صعبة ويلزمها دواء، العشبة وحدها ما تكفي، ولزوم يظل وياه أحد. إيه؟ إيه طبعا لزوم، أنا أظل معه ما أتركه أبد. بارك الله بيك يا وضحى. وبيك. باكر الصبح نسير المدينة ونتطمن عليه. زين نسلم عليك. الله وياك، بمان الله. وش السالفة يا عبدي؟ تعيلها يا فليحان، قول إلهي إلهي يشفيك يا عم طرود. يا يشفيك يا عبي طرود.